السلام عليكم خوتنا، رمضان كريم، ان شاء الله تكونوا جايبينها. اليوم خوتنا شريت واحد الكتاب، هذا كتاب شريته من الخردة، كتاب شباب بزاف وتدخل في التاريخ تاع الجزائر. هذا هو كتاب حبيت نعرضه معاكم هذا الكتاب وتشوفوا واش فيه، واش فيه تاريخ، واش فيه كيف احنا نقولوا التراث الجزائري. ارواحوا تدخلوا معنا لداخل هذا الكتاب وتتمعنوا. شوف. متاحف الجزائر اثنين، الفن الجزائري الشعبي والمعاصر. دوك كي نفتحوا هذا الكتاب لداخل تشوف هذا كتاب عام 1973. شوف في الدخلة تاع الكتاب هذا الهيبة تاع المرأة الجزائرية. شوف هذه ما قرات ما دارت حتى حاجة، شو الحرفة اللي عندها والموهبة اللي عندها خويا. شو الخزرة هيثم، شفت الخزرة هذه تطيب لك كلش، هذه تطيب لك. Pourtant كانوا عايشين بلا انترنت بلا connexion، واش تحب تطيب لك. دوك ندخلوا لداخل الكتاب هذا، كاين واحد الولاية يعني ما عرفناهاش، هذه قرارة. قال لك اهم مراكز الفن الشعبي اللي يخدموا النحاس والخزف والجواهر والنقش على الخشب والجلد، قسنطينة وقبائل الجزائر العاصمة، شنوة اللي هي تيبازا، تلمسان، بوسعادة، الأوراس، مزاب، قرار. هذه من بعد كاين الناس اللي تعرف قرار تشرحها لنا، والهقار. شو كتاب هذا فيه بزاف بزاف، تتعمق لداخل هذا الكتاب تشوف الناس واش كانت تخدم هنا في الجزائر. التحف هادو ماناش نشوفوهم في الوقت هذا اللي رانا فيه. شوف ما نقدرش، شوف شوف شو، الله يبارك. شوف هذا كامل اثار جزائري. شو الفضه، شوف شوف الفضه الجزائريه، الجواهر والشمال القسنطيني كاع في الهوغار، في بلاد القبائل الاوراسيه، الاوراس. الناس كانت تصنع هذا الصوالح في الوقت اللي رانا فيهم تنجم تقول راحوا. شوف شوف شو، الله يبارك. شوف حاملة تميمة، أساور قبائلية. شوف شوف شوف، الله يبارك. هذا كتاب ما شو المرأة الجزائرية خويا العزيز، شو ديك الهيبة، شوف زين جزائري أصيل. شوف هنا حرفي مجوهرات من بني يني، شوف من بني يني. شوف الله يبارك. شوف هادو راحوا وداو معاهم البركة تاعهم، هادو الناس على بالك لا رداو معاهم البركة. شوف سيف جزائري، شنو هذا؟ carte postale هذا. شو هاد السيف الجزائري؟ الأسلحة البيضاء، الأسلحة الثلاثة في البوسعادي واليتقان والصفيحة كأنها مصنوعة من طرف فنان ذات. Voilà. شوف المقابض، الأعمدة. شوف الناس صح كانت تخدم هنا في الجزائر. ما نقدرش نوري لكم الكتاب هذا كامل. شوف كانت الحرفة، الناس بمالياش، بالطبلية، بالبلوزة، الناس كانت تحوس على الحرفة، ماشي كيما دركا الحرفة ولا ماكش اللي يحوس عليها. شوف في 73 شو البناء كيفاش داير، شو باب جزائري كيفاش داير. شوف يا بابا، شوف شوف المنسوجات خويا، هذا كانوا يخدموه ب هاي مراه من اللور، هاي الله يبارك. شوف شوف يا صاحبي، زيد وري لهم اهم نواحي انتاج الزرابي، اقرا لهم. عنابة، سكيكدة، بجاية، الجزائر، الأصنام، مستغانم، القلعة، معسكر، وهران، تلمسان، جبل عمور، أفلو، بيض، غواط، غرداية، واتسوف، قسنطينة، بوقاعة، سطيف، معاضيد، خنشلة، باتنة، حنظنة، النماشمة، بالسكرة. هنا سوق غير تاع الزرابة. شوف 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 الفن، شوف هذا يقولوا الفن، الله يبارك. شوف كيف يخدموا الزرابة. واه تحفة بابا، تحفة بابا. شوف شوف هذه خريطة، هذه شو الله يبارك. شوف ما شاء الله ما شاء الله. هذا عام 1973. صحتكم خوتي، صحة فطوركم.